بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا وجبالا أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم 7 شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لتخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون
لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون آمن الرسول بما أرسل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ay mere taiba ke data ek din aisa bhi aata jab
رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك تیری آرزو میں جینا تیری جستجو میں مرنا یہی میری زندگی ہے یہی میری بندگی ہے یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ الصلاة والسلام عليك يا سيدنا عرش الله الصلاة والسلام عليك يا شيخين كريمين الصلاة والسلام عليك يا أهل البقيع الصلاة والسلام عليك يا أهل المعلى الصلاة والسلام عليك يا مشكل الشهر الصلاة والسلام عليك يا أهل كربلاء الصلاة والسلام عليك يا حوض الورى الصلاة والسلام عليك يا أهل الله وعلى آلك وأصحابك وأزواجك يا نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم إله العالمين پروردگار جلواز مولا کریم جو کل بھایا جو کوئی صورت پڑھی گئی ہے جن لوگوں نے جہاں جہاں سے بھی آواز اذکار کرنے کی قرآن مجید 1,74,16,064 مرتبہ درود پاک پڑھ کے ارسال کیا ہے مولا تو خوب جاننے والا ہے عالم الغیب والشہادہ ہے مولا اس میں جس قسم کی بلا خشے عطائیں کوتاہیاں ہوئی ہو تو رحمت الرحیم اپنی رحمت سے معاف فرما اور اپنی بارگاہ میں شرف حضوریت عطا فرما اس کا ثواب اپنی شان رحیمی و کریمی کے مطابق آقا الامداد مدنی تاجدار حمد التمام محمد مصطفیٰ روح الفدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیاری پیاری بارگاہ میں کس قرآن اندر مقبول و مقبول فرما آپ کے اس میں سے آپ کے پاس تمام انبیاء کرام علیہ السلام تمام حضرت کریم تمام اہل بیت اطہار تمام صحابہ کرام تمام صحابیات تمام تابعین تابعین مجتہدین حضرات خلفاء راشدین مہدیین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما خصوصیت کے ساتھ تمام عہد کے ثواب حضور پیر پینا پیر لاسانی شہباز ضلع مکان مندر نورانی سیدنا شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی حسنی حسینی بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ جمعی سلسلہ درگاہ قادریہ کی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما مولا کریم اسی عشرے میں خلیفہ صوئب داماد قیام اور حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی مولا آپ کی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما مولا کریم آپ کے دفاع سے جملہ اولیاء کرام حضور خالقان فخر ہندوستان قائد رسول ہند الولی خواجہ معین الدین حسن چشتی امیر سنجیدی رضی اللہ تعالی عنہ مجمع سلسلہ درگاہ چشت کی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ نشبتیہ سہروردیہ کے جملہ اولیاء کرام جملہ اولیاء سہسرام کی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما مولا کریم اپنے حبیب کے صدقہ میں تمام مقبولان بارگاہ سب کو بفر میں فاتحانی کا ثواب حضور سید السادات سید شاہ عبداللہ عطار قادری بغدادی رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کے پورا محترم حضور سید السادات منبع البرکات سید شاہ غلام رسول المعروف شاہ جماعت رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما آپ کے خانواد کے تمام متعلقین اور متقصدین اور مریدین سعادت انعام فرمانے والے تمام بزرگان دین کی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما مولا کریم ہم تمام حاضرین کے خاندان سے جو لوگ رخصت ہو چکے ان تمام مرحومین کی ارواح کو قبول و مقبول فرما الہ العالمین دنیا میں جب تک رکھ ایمان پر رکھ ایمان پہ خاتمہ بالخیر عطا فرما مولا کریم یہ ماہ مبارک اور آج کی یہ مبارک شب جمعۃ المبارکہ میں رحمتیں برکتیں عطا فرما ہمارے ساتھ گناہوں سے معافی عطا فرما گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما مولا کریم ہمیں جو بیمار اور شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما ہمیں جو قرضدار اور قرض دوشی عطا فرما ہمیں جو لاملت ہوئے اولاد کی دولت سے مالا مال فرما ہمارے گھروں میں جو بہنیں بچیاں بیٹھی ان کے لیے بہتر رشتہ
استاد کو نمداد کو نظرت جو غمازات کو در دین و دنیا شاد کو یا شیخ عبدالقادر جیلانی شیخ للہ وجال یہ ہم سب کی دنیا و آخرت کی دستگیر یا حضرت عبداللہ عبدال شاہ جمعہ پیر وجال یہ ہم سب کی دنیا و آخرت کی دستگیر یا حضرت عبداللہ عبدال شاہ جمعہ پیر وجال یہ ہم سب کی دنیا و آخرت کی دستگیر یا حضرت عبداللہ عبدال شاہ جمعہ پیر اپنی تمام نجائز حاجات کو رب کی بارگاہ میں عرض کریں. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الجود والكرم منبع العلم والحكمة والحكمة وعلى آله وصحبه وسلم وصلى الله